هذا البرنامج برعاية شيل في باور. اليوم في أوتو برو باش نقدموا لكم حلقة خاصة باش تشوفوا أحسن ليزيسي في أوتو برو في عام 2018. عنا ليسي متاع البولاريس لينك شوت في أمريكا، البيجو 508 et son mode de conduite autonome، ومن بعد باش نهزوكم للنمسا مع ليسي دو لا ميتيك جيب رانجلر، ونكملوا حلقتنا في المغرب مع لو نوفو C5 Air Cross. Had enough of sticks and stones, I need to heal these bones. Wading through the city, a sea of unknowns. وصلنا دونك للليسي نتاعنا اليوم في اوتو برو، الجيب رانجلر. هذا الجيل الرابع والجيل اللي خرج في عام 87 وكل 10 سنين عوضوه 97 2007 وقدموا الموديل هذا في 2017 باش يتباع سنة. دوك الفيرسيون اللي تذكرنا الموديلات الاخرين نعقلوه من الغزره الاولى نعرفوه اللي تجيب، فاما الموديل هذا جديد 100%. كالوندرا 7 ترو اما زادوا عرضوا فيهم، عندنا ضوء مدورين كالعاده فول ليد 12 ليد في وسطهم، باغ شوك زاد تبدل نلقاو لي كلينيوتون انتيغري في وسطهم افيك اوسي ان اكليراج ا ليد. الكابو مخدوم اكثر من قبل باللي بريز دير هذم اللي خرجوا سخانه الموتور ولازم منهم خاصه اون مود تو تيران. دوك ديزاين مربع كالعاده، باربريز مايل اكثر من قبل يزيد في الايروديناميزم نتاع الكهرباء تستهلك اقل. دونك جربنا الفيرسيون ساهارا روبيكون، الساهارا دو بورت السقف الكل يتنحى، لوك تري اغريسيف حلو ياسر. وفي الروبيكون البارك شوك لي زيكستريميتي نتاعو ينجموا يتنحاو بور دي كاباسيتي دو فرانشيسمون هايلين. Beaucoup de possibilités في الساهارا ولا الروبيكون en 2 ولا 4 portes وحتى 0 porte. وكما فهمتوا من برا نفس الشكل اما تحسن برشا ومن الداخل زاد. واكثر حاجه اللي تبدلت هو الداخلاني، اكران كبير 8.2 بوز تاكتيل. قدامنا زادنا عندنا ان اكران ما بين لي دو كونتور، دي كونتور حلوين اللي عندهم رابيل اورانج. الجوده تبدلت برشا، عندنا كاليتي دو فينيسيون تحسنت ياسر على قبل بالجلد. على التابلو دو بور زاده لي بلاستيك زاده خير من قبل، ونلقاو دي بتي رابيل كيما تعرف تخدمهم تجيب ياسر حافن، كيما هوني ان اوماج للويليس في البوات دو فيتاس. عندنا دو بوات دو فيتاس بالطبيعه، واحده عاديه وواحده للمود 4x4، والداخلاني هذا الكل ايتونش ينجم يتبل ويتغسل بالماء ديريكتومون. كما شفتوا الكهرباء تحسنت في الشكل نتاعها البراني من الداخل، زاده في الجوده وحتى في سياقتها في الكونفور على لوتوروت، لانسونوريزاسيون مثلا، لي سسبونسيون زاده. شوفوها توا مود تو تيران. وتعملوا كي سوقنا الموديل القديم باهتنا في لي كاباسيتي فرانشيسمون نتاعو احسن 4x4 اللي نجمت نسوقو في حياتي. سنة حسب ما قالوا المهندسين نتاع جيب زادوا قاويو في لي كاباسيتي نتاعو، وقايد باش نجربوه مود تو تيران. نجمنا نجربوه donc en 2 et 4 portes en version diesel ou essence. essence اللي عنده 4 سيلندر 270 زيلة، donc موتور قوي برشا يعوض ال V6. هذا الداون سايزينغ للي فيرسيون اوروبيان. ال V6 كان عنده ياسر دي زيميسيون CO2 donc عوضوه. موتور باهي
قوي حتى كان ما عندوش نفس الصوت اما نفس لي كاباسيتي نفس القوه، حتى كان ناقص زاده 20 زايله على الفيرسيون في 6 اما ما نحسوش اللي ناقص قوه خاطر الموديل هذا اخف من القديم. نجمنا نتعداو وين نحبوا. جيب معروفه القدرات نتاعها في الكاباسيتي فرانشيسمون. الموديل هذا عنده تو الادي ان تاع الماركه الامريكانيه ما نوقفوش. قلت لكم الرانجلر دوبل بون ونجموا نتحكموا على البلوكاج نتاع البون افون والبون اريير بنزله على الفلسه هذه اللي تخلي الكوبلي تقسم على الاربعه جزر. عندنا البوات زاده في اللي عندنا 8 فيتيسات والدوبل بون زاده نجموا نسوقوا en mode 4 roues motrices, 4H للهاي، نجموا نعديو les obstacles، المساعدات والحفر en régime ralenti, à très bas régime في المود 4L كيما الجيل الثاني الجيل الثالث اللي نجمت نجربهم الجيل الرابع هذا زاد بهتني. كهرباء هايلة لتونس اما خسارة سوما باش يبدا غالي شوية لو بري دو لا بيرفورمانس. Getting lost in the sound, so I won't be available if you're calling around. Don't try to track me down. وصلنا دوك للاسم نتاعنا اليوم في اوتو برو البيجو 508. الاسم قاعد هو بيدو اما كما باش تشوفوا توا الكرهبه تبدلت جاسر من الداخل في سياقتها وخاصه من البر. جديدة 100% فاس افون قوية بالكالندر فيرتيكال هذه وين نلقاو فوق منها النوامر اللي يمثلوا اسمها 508 كيما ال 504 ان اوماج للكهرباء هذه اللي خرجت في الخمسينات. نلقاو زاده دي فو دو جور ا بوزيسيون فيرتيكال خساره موجودين كان في لي فينيسيون جي تي لاين والجي تي اللي نجربوا فيها اليوم اما ممكن باش نلقاوهم في تونس خاطر لي فيرسيون هذم كانوا موجودين في الموديل الاخر. الجيل الجديد نتاع ال 508 ولا عنده اون ليني نتاع فاست باك معناها ما بين البرلين والكوبي كيما لودي 5 سبورت باك ولا البي ام دبليو سيري 4 جران كوبي خاصيه نتاع الكراب هذم. هما الشبابك اللي ما عندهمش ان انكادرومون وحتى من التالي وين ولينا عندنا ان هو كي الكفر يتحلل باللارة التيلانيه تتهز معاه. النتيجه عندنا ليني ياسر شبابه والكفر يرفع برشا. اكثر 9 سم بالمقارنه مع الموديل القديم حتى كان ما تظهرش توا لازمنا نعرفوا كان ضايع التفضاء من الداخل ولا لا. كما نشوفوا دونك البلانش دو بور واضحه برشا بالاكران هذا التكتيل ونلقاو توت لي فونكسيون تاع الكهرباء من الراديو للكليماتيزاسيون لورديناتور دو بورد زادا عندنا هوني لي توش بيانو يعيطوا لهم يشربوا البيانو ياسر مزيانين الكاليتي جوده باهيه فيهم. الفولون دوبل مي بلا معناها الباس بلات هوني اما من الفوق زادا فورمتو ياسر شبابه دو برونش هكا هاو حتى كان يوصلوا ثلاثه هوني ما عندناش برونش تري فيوتوريست هو زادا. Les compteurs surélevés نقولوا لازمنا ان بتي طون دادابتاسيون اما كي نستانسوا بهم ظهرنا حاجه ياسر واضحه تري براتيك تري ليزي. الفيرسيون هذه نتاعنا كله ديجيتال دونك نجموا نختاروا لي دوني اللي في وسطو. لورديناتور دو بور حتى من نافيغاسيون الجي بي اس يولي في وسط ليكران تشوفوا يولي واضح تري ليزيبل. زادنا قدامنا الكياس والطريق في الاكران في الجي بي اس الدوني الكل موجودين زادا كيما لا فيتاس ولا لي تورمينات.
سي الموديلات الكل نتاع الماركه الفرنساويه ولاو عندهم لاي كوكبيت هما لي كونتور سوريلفي والفولون صغير. بيجو الماركه الوحيده اللي عندها السيستم هذا دونك اون بون فيزيبيليتي باللي كونتور هذم واحساس باهي كيما قلت لكم كي نشدوا الفولون. كملوا دونك لي سي نتاع البيجو 508 هذي اليوم كيما قلت لكم عندنا الفيرسيون جي تي اقوى لي فيرسيون اخرهم واحده لا بلو سبورتيف زاده في الموتوريزاسيون تاعها ان 4 سيلندر 1 لتر 6 اما اللي عنده 225 زيله موتور هايل دونك تري بيرفورمون في الروندمون تاعو بيتيت سيلندري اماكوي دي بون بيرفورمانس performant donc ou économique et الخاصيه نتاع الداون ساندزينغ بيتيت موتوريزاسيون اما بويسونس باهيه. زيد على هذا اللي عندنا هوني ان شاسي ديناميك برشا نعرفوه هو لو ام بي 2 نفس الشاسي مع 308 وال 3008 اميليوري لل 508 هذه وصغروا فيها كما قلت لكم تقريبا 10 سنتي دوك نحسوا فريمون اون فواتور تري ديناميك نحسوا رواحنا في كهرباء اصغر تختفي الفيراجات بسهوله وبسرعه باهيه. زيد على هذا الفولون صغير هذا اللي يعطينا احساس نتاع كهرباء سبور سونساسيون كوندويت باهيين برشا. كوتي سبورتيف هذا نلقاو راحتنا في وسط ال 508 بفضل السسبونسيون بيلوتي نجمو نختاروا دونك السسبونسيون نتاعنا نتحكموا فيها مود كونفور ولا سبور بلو ريجيد مكبوسه اكثر تولي كاسحه خاصه في لي فيراج. اما بفضل الكراسي هذا اللي مرتاحين برشا في لي لومبير هوني اون اسيز سبور كيما تنجموا تشوفوا. زيد على الموديل هذا الجلد ماتلاسي مخدوم برشا ياسر شباب افيك غو بوستات انتيغري مع الكرسي. زاد une nouvelle boîte de vitesse EAT8 اللي عندها دونك 8 فيتاسات. الحاجة الأخرى الباهية في وسط ال 508 اللي تحسنت برشا على الموديل القديم هي لا كوندويت اوتونوم باسكو الكهرباء تنجم تسوق وحدها على الكياس بفضل الكونترول نتاع التراجيكتوار تقعد تشد الفوا نتاعها فريني وحدها زاده تاكسيليري وحدها كي نونجاجيو روحنا في رون بوان مثلا شيء هذا يسهل سياقتها. بيجو قدمت برشا في الكوندويت اوتونوم وصلت تقريبا للدرجه تاع اودي لون دي ريفيرونس في النوع نتاع الكرهبه. موجودين تاع لوتوروت باش نحيديها من الفولون بور اون كوندويت اوتونوم. كوندويت اوتونوم دو نيفو 3 تخدم مليح بهتتنا ولازم واحد يستانس باش يعطي ثقه للكهرباء 100%. بالعمل ساعات حبيت نرجع نشد الفولت. عندنا ان تري بيل ايكليراج دومباس ونجمو نختارو اللون اللي يعجبنا. فوالا بالبوجو 508 هذه الماركه الفرنساويه عمرها من قربت هكا الكراهب الالماني باش تولي لا ريفيرونس اللي ما بين رونو بيجو وسيتروان جوده كبيره في وسطها. موتوريزاسيون باهيه ديزاين ياسر شباب. زيد على هذا اللي عندها لو مود كوندويت اوتونوم تري بيرفورمون ما ينقصها شيء.